وقسما بالله هذا الكاس اللي رجع للمغرب حتى غيحقد علينا العالم كامل، بخصوص الجزائر. عرفتي مع غيشوفوا الخبر غتجي شي سكته قلبيه. oui، مساكن فرحوا، احتفلوا. راه كانوا باغيين يعاودوا الماتش مع الكاميرون وما بغاوش ليهم. اما حنا عطاونا الكاس نيشان، قالنا ما تعاودوا لا ماتش، لا تعذبوا راسكم، لا تلعبوا. تخيل شي واحد شي دولة اخرى تخسر وانت تفرح حيت خسرات، ومن بعد شهرين يربحوها وماشي يعطيوها الكاس نيشان، ما كاين لا اعاده مباراه، كاس، هات الكاس. قاصه قاصه. صافي دابا تسنيتو، هيا la coupe جبناها، دابا تسنيتو، بقيتو على خاطركم. يلا ها هو الركراكي مشى، انا la coupe جبتها، قلت لكم ما كاينش احسن منها يجيبها، قلتها ولا ما قلتهاش؟ والله لا دابا دير هادي في هاد اللحظه، كيدير دابا. يلا درت شي درهم ديال المازوت سالت 12 درهم لتر او frère. oh là la Coupe d'Afrique pour toi le Maroc. الماسونيه معلم. غادي نساو المازوت، غادي هلا هلا. الماسونيه زادوا في المازوت 2 دراهم، دينا الكاس. الا زادوا ب4 الا دينا كاس العالم، وحنا ما فراسناش. هلا مغاربة اسبوع ورجاله، هذه بخاطر الخواسه، بلاتي نبخ عليهم اخوة الخواسه، زيد واحدة اخرى اتكلم. اخيرا. خوتي، صدق او لا تصدق، المروك بداو يبكيو. رسميا داو Coupe d'Afrique. alors افريقيا اللاعب هذا ما مانيش مصدق، انا ماني فاهم، ماني مصدق. فضيحة كبيرة كره القدم. فضيحة كبيره. افريقيا هذه عندها شهرين اللي خلصت. وش من احداث؟ انا تفرجت الماتش، كلكم تفرجتوا الماتش، وش من احداث صارت؟ واش جبنا؟ وقيلا نقلوا لهم شي ماتش واحد اخر. جيس يقدروا يديروها، يكونوا نقلوا لهم شي ماتش واحد اخر. والله ما قصروا، الاتحاد الافريقي يقوم بسحب كاس افريقيا من السنغال خوتي. يعني كيهضروا فيهم البكيه، ما فاهميناش. Coupe d'Afrique مدوها المروك، قال لك اعتبروا السنغال خاسرة في ارضية الميدان بسبب وش صرا وكذا وكذا. افريقيا العجيبة خو. نعم، انت امام اكبر مهزله كروية في تاريخ كره القدم. المغرب بطلا لامم افريقيا خوتي. ايه، صحتنا. ردت الميداليات، رجع ردت الكاس. نهار رجع سير بحالك. والله الا داكشي اللي داروا اليوم، عطاو لهم تصوروا بيه وحيدوه. ما تتدخليش لو سمحت. مراتي ما خلاتنيش نسمي ولدي القجع. روحي في سيت، روحي، يلا مع السلامه، يلا مع السلامه، روحي. وزير الدفاع الجديد، هذا هو اللي مات البارح، اغتالوه. السلام. فين ما تيجي شي واحد كي انا نخدم في المطبخ. السلام. صراحة انا بالنسبة ليا غيقتلوا بعضياتهم، ما سوقيش. عاجل يا اخوان، خبر رسمي، خبر هام: سحب بطوله كاس افريقيا من منتخب السنغال واعطاها لمنتخب المغرب. نعم. إيه. المغرب هو بطل كاس بغيت ندير ديك اللعبة ديال وماذا اذا عاد معتذرا، هادشي اللي فوق. افريقيا 2025، اقوى قرار ممكن يكون اي. ماذا؟ صافي، بديت كنتنادم معاه الحال في المشية ديال الجزائر. اجراء قرار في تاريخ كره القدم، سحب بطوله منتخبات قارية من منتخب، سبب سحب كاس افريقيا هو صافي وماشي حتى للدرجه، صح. من السنغال واعتبار المغرب فائزا بنتيجة 3-0 بناء على بغى يعتذر، بغى يعتذر. ردت الكاس، ردت الكاس، يلا صافي، بارك عليك، صورتي به، بارك. طام ديال السنغال. رطب. بارك، عندهم كاس ديال طام ديال السنغال، بارك عليهم. وفيت حرميشه درت غنزيد العود يدوز زوين. اللمس ديالك كاين. كاين. اللبس فرحان. AFCON winners, your reaction, please. Morocco now considered AFCON ما خرجنا احتفلنا باطل. هم اللي احتفلوا مساكن، بقاو فيا. احتفال وكاع راح في باطل، كلشي راح في باطل. حنا ثاني الماتش تاعنا تاع كاميرون نعاودو منه. ايه. عاودونا الماتش تاعنا تاع كاميرون ثاني. ما حنا الوحيد اللي ما طالبناش ليه تعاود الماتش لا والو، بقينا داسين ما مسوقينش. الجامعة داسه كتقاتل، حنا ما مسوقينش، صافي. تقبلنا امر الواقع، تعطينا الكاس. هما داسين كل مصر شي 4 سنين هما داسين كيتقاتلوا على شي ماتش مع السنغال. هادو عندهم شي ماتش مع من والو. خرجنا احتفلنا باطل. علاش الامهات ملي كديو بناتكم يتصوروا في 27، علاش باقيين كتلبسوهم عروسات؟ علاش عروسه؟ علاش البنت ملي غادي نفرحوا بها في un événement ديني، علاش خاصنا نديروا ليها l'aspect؟ علاش خاصنا ندخلوا ليها في ال carte mémoire ديالها ان انجاز انك غتبرزي في 27 ناقشه عروسه؟ خلي لها في مخها. شنو يلبسوها؟ يلبسوها اللباس الشرقي ديال الراقصات زعما. ما عرفتش واش هادشي اللي بغات زعما، حيتاش وقيلا بالنسبة لهاديك هو الانجاز، كنظن انها تلبسات الحوايج ديال الرقص الشرقي وما نعرف واش بغات تشطح مثلا. ما فهمتش شنو بغات دير. بغات تخرج فيطه مغربية تلبسها، تتحني، تحتفل، هذوك هما التقاليد ديالنا والشباب. وفي دماغها ان عيد un événement زوين غادي نخيطوه بالتصاور بلباس د عروسه. صافي، هي باش تقاتلات شي تزويجه خاص كلشي ما يبقاش، ما خصوش يتزوج. هادشي اللي وقيلا هادي عقليتها. المكياج بالصباغه ديال الظفار. عافاكم جاوبوني حيت عاودتي. J'ai offert à chaque lion ici présent. رئيس السنغال كان وزع مبالغ كبيرة واراضي على المنتخب السنغالي بعد التتويج. 75 millions. ايه، شنو دابا يرجع لهم؟ يرجعوا ليه الاراضي والفلوس؟ مسكين تقول. هذاك تظلم انسان ظلم ظلمات يوم مشاكل بين المغرب والسنغال، مصر والجزائر. القيامه. تظلم انسان صعيبة صعيبه، تقطع خبزه انسان ثاني صعيبه، سواء تقطع خبزه انسان، سواء تهدر في انسان في حاجة ما دارهاش. ساكن. المغاربة مشاو للحدود عند الجيران يفيقوا من الناس. راه ما نعسوش، راه باتوا بلا نعاس. هذا هو المشكل. حنا راه احتفلنا، فرحنا ونعسنا، هما راه ما نعسوش. المغاربة في سخيط. رجع دابا. لا ما يمكنش. مبروك عليك كاس افريقيا، الله الجيران من مورا ما شافوا المغرب ربح كاس افريقيا. يحفظكم، الله يبارك فيكم. شكون مشيتو غير بجوج؟ فين هو صاحبكم الثالث؟ راه هو الهيا. غريب. الله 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 الله، مالو مسكين؟ ومن شهر واحد هو بخير حتى سمعك ديتي كاس افريقيا. ويلا نوضو نعالجوه ولا نديرو ليه شي حاجه، ما نخليوهش مسكين بحال هكا. ولا بغيتيه يكون مزيان ما خاصك دير حتى انجاز في حياتك. مبروك. ما يمكنش. هادشي اللي بغاو، فهمتي؟ ديك اللعبة ديال بقاو معانا، ما تطفروش، تفرحوا ليكم، تطفروا مشكلة، تقلقوا. مجد التتويج هذاك البوطو حتى ما يعقل على هاد السيريات هادو قدام. عقلتي على هذا؟ حماق بزاف البوطو. ويلي قلت لك لوحو. هو يوقف كبوطي. كبوطي. كبوطي، الكاس ديالي، كاس ديالي، كاس ديالي. صافي رجعت الروح للمنتخب. صافي صافي رجعت الروح. كلشي على الجزائر. والله ما كان. مسكين. لازم درس كازا ما غاديش ندور الكاش. انا بغيت نشوفها المغرب مدرستي حبيبتي. لا ما بغيناش نبدلو مدرستنا. ما خرجناش من مدرستنا، ما خرجناش. يسددوا لنا اللي بغاو، ما خرجناش. ولا مساكين. خرجنا. الجزائر حاقد، ما قدرت الدمع يخرجها. كنا مزيان. وريوني المغرب كيقول مدرستي حبيبتي، انايا هو اللي بغيت نشوف. بدي عينك هذا المعقد هذا، هذا البهلوان هذا. يضحك تيسحب ليه AI. عاد البارح جراو عليهم beIN Sport، واي حاجة عندها علاقة بالمغرب كتحرقوا، عنده عقده من المغرب من الاخر. لا راه كيبكي، راه كيبكي، ماشي كيضحك دابا، راه فهمتي دابا هو تيبتسم ولكن راه كيبكي. 20 عام هو يحتج على بارديو. علاش ما يقدرش يبكي نيشان؟ خصو يدير راسو كيضحك بلي راه كيضحك زعما، ولكن هو راه الدموع راه كيهبطوا. الكاميرون اقصائيه كاس العالم يتعاود وتلعب كاس العالم باقي كيحتج وكذا، جالس كيضحك في commentaire 4-3-3 نزلوا الدراري كيحتفلوا في المغرب وكذا، جالس كيضحك. من داخله عنده ما نعرف. حنايا ما بغيناش الكوبا، حنايا جات مع جات داكشي ديال الله، فهمتي؟ حنا زايدين قبيح، حنا نسينا داكشي، حنا ما كنحتاجوش، حنا ماشي نص عقل اصاحبي. ودابا دي عينك. oui. السلام عليكم، مبروك للمغرب، ظهر الحق، ولكن في كمية صياح. oui. وصياح. وجدة راه مساكن راه كيعانيو دابا. ادخل ال social media. وشوف الصياح والبكاء من العالم الآخر وبعض الأشقاء. يا أخي افرح للمغاربة يا أخي، الله يفتحها عليك في البطولات المقبلة. صياح وبكاء للأسف. فيهم حزن أكثر من السنغاليين. وياه وياه، فيهم حزن أكثر من السنغاليين بعض الأشقاء العرب. واحد السؤال دابا كيدور في فيسبوك، كيدور بزاف، تخيل جميع الاسئلة على هذه القضية ديال الكاس اللي رجع للمغرب، ولكن السؤال القماره قبل ما يقول القماره باينة ما تخيلتوش غادي يطرح ولا غادي يكون علام حنا المغاربة. قال لك القماره باينة، فهمتي، هو اللي ما يعرفوش شنو يدير. اللي لعبوا على المغرب ربح هذاك الماتش، واش غادي يرجعوا لهم فلوس ولا لا؟ شوف انا قلت من دابا، اللي ربح ربح واللي خسر خسر، غيتحسب لي صافي حيت تعطاو الفلوس، فهمتي، ما غادي يردوا لهم والو. الله تعالى بحق الله. واحد السؤال دابا، ماشي زعما خبير في القمر، ولكن باينة زعما هما خرجوا الفلوس اللي ربحوا، شنو يبقاو يدوروا على دوك اللي ربحوا déjà ياخذوا من عندهم فلوس؟ لا ما يمكنش. donc صافي دابا كيدور هادشي داز. تلقاو دايرين شي قانون لتحت صغير ديال دازت اكثر من 3 ايام على الماتش ما كيتبدلش النتيجة غالبا. ردة الفعل ديال المنتخب والاتحاد السنغالي كانت كالتالي، قال لك غادي يمشيو يتقاضاو معنا في الطاس اللي هي المحكمة الدولية للتحكيم الرياضي، وكتعتبر اعلى سلطة في العالم، كيمشيو لها كاع القضايا المعقدة، وتما في لوزان في سويسرا كيتحكم سواء ليك ولا عليك. من بين اول الحوايج اللي غادي يرجعوا لهم هي ال fair-play، اي الروح الرياضية اللي ما كانش في اللي ما داروش هما. ديك المقابلة الجمهور ديال المنتخب السنغالي دار واحد الضغط، واحد ال pression، يلعب ولا محرم، داكشي ديال ال tournoi رمضان. ثاني حاجة غادي تشوف الطاس هو واش كان انسحاب المنتخب السنغالي. انسحبوا. الفيديو اللي درت قبل بينا على انه نعم كان انسحاب، وهذا الشيء كان عن طريق الحكم اللي siffla نهاية المقابلة، الفريق غادر ارضية الميدان، من بعد عاد رجع بتدخلات بزاف ديال الناس اللي كانوا تما، وغادي تعتبر الماتش غادي يكمل. هذاك الفريق اللي مشى صافي c'est bon تعتبر منسحب. وانا رجوعا للمادة 82 و 84 واللي تخيل يرجع لهم، لا ما يمكنش صافي. تخيل وقت المغاربة حاليا. قمارة، شركة القمر، قمارة، شركة القمرة تصمت انسى، غير تدارت باش تديك فلوس ماشي باش تعطيك، ما تتوقعش انها تعطيك والو. انسى انسى. السلام عليكم. وعليكم السلام. ما هو نصف العدد الذي نصفه 5؟ نصف العدد الذي نصفه 5 هو 5. شكرا. ما هو نصف العدد الذي نصفه 5؟ دابا اللي نصفه 5 هو 10، ونصف العدد ديال 10 هو 5. يعني كيف؟ والله ما ادري. شكرا. السلام عليكم. قولوا لي في الكومنتات واش هو 5 ولا 2، باينة ماشي 2، ما يمكنش اصلا نصف 5 ماشي واش. المهم قولوا لي شنو بان لكم. ملي الشيطان من بعد رمضان يشوف شنو طرا ملي ما كانش هادشي اللي طرا في الوقيته اللي ما كاينش الشيطان، اكثر من داكشي اللي كيطرا في العالم، في العام كامل اللي كيكون هو. شو كل هذا؟ شو صاير؟ أعوذ بالله من الإنسان. خاص إعادة النظر في شكون الشيطان في هاد ال story.